السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي، وبالصحيحه والهنا وراحة البال يا ربي. تسهل علينا وعليكم وعلى جميع امه محمد يا ربي. في الصراحة توحشتكم وتوحشت نهضر معاكم وتوحشت ننزل لكم داكشي اللي كاين، ندير الوصفات والخريجات، ولكن الله غالب، غير الوقت وصافي والظروف، داكشي علاش. المهم هنايا جا النهار اللي خرجنا فيه حنا والعائلة، درنا واحد الخريجه وتغدينا برا ودوزنا نهار زوين داز. في الصراحة فوجنا وضحكنا ونسينا الهم، وقلت علاش ما نشاركش مع احبابي والناس اللي كيبغيوني وكيسولوا عليا وكيقولوا لي توحشناك، نشارك معاهم هاد la vidéo بداك الشيء اللي فيه وكيف ما كان غادي نتقبلوا عليا. هنا واحد الخريجه اللي خرجنا حنا والدار والعائلة وداكشي، تجمعنا وخويا الله يسهل عليه، وخرجنا ومشينا للمهديه، تغدينا فيها ودوزنا النهار كامل، وداز نهار غزال والله العظيم الا فوجنا وفوجنا بزاف. الانسان غير يحيد العجز ويخرج مرة مرة مع العائلة ومع الناس العزاز ويفوج شي شوية، والله العظيم الا كتحسي بالراحة وكتنسي الهم وتنسي كل شيء. انا غادي نشارك معكم هذا الفيديو، وسمحوا لي بزاف على التاخير وعلى شحال الغياب وشحال ما نزلت لكم شي حاجة، غير الوقت والظروف وصافي. المهم جات الفرصة وجا هاد الوقيت وقلت نشارك معكم هاد الخريجه. هنايا راه حنا غاديين المهدية، وحنا دابا دخلنا المهدية وغنوريكم فين غادي نمشيو نتغداو. المهم مقتطفات خفاف ظراف غادي نشاركهم معكم، نتمنى تقبلوا على la vidéo، وما تنساوش like والاشتراك، وما تنساوش شي commentaire زوين، وان شاء الله نكمل معكم الى سهل سيدي ربي. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. الى اللقاء.